فاطمة، تفضلي يلا هيها معاكي، وانا بما انها بنت عمك، عمتك عفوا، خليني انسحب، تفضلي. كيفك لانا؟ عرفتي ديما مشتقت لك كثير، شو اخبارك انت؟ الحمد لله. ان شاء الله. شو هاي؟ واحنا كمان كثير كثير اشتقنا لكم. تعالوا عنا واحنا نيجي عندكم. حليانة كبرانة حياتي، والله اشتقنا لك. واحنا كمان كثير اشتقنا لكم. بتحبي تشكريها؟ لانه انا صعب اشكرها، اشكريها انت من عندك. محمد صح، انا اسف اسف اسف. تقرب لي ديما، بتقرب ليش يعني انا؟ خلينا العب لعبه واحدة، تفضل شوفها. رح تخسروا. اشتقنا لك دمدوم. أنا محمد معك، محمد. محمد. انا ولا انت؟ كيفك محمد؟ انا استقبل محمد. هلا والله، كيف حالك لانا؟ الحمد لله والله. هاي 1-0. منيحة انت؟ الحمد لله. يعني انا يلا تعالوا زورونا. اخوها لديما، انا اخوها يعني، بطلتي تقربي لي يعني؟ كيف صحتك منيحة؟ كيف مدرستك؟ الحمد لله والله يعني الحمد لله. وكيف تيتا؟ تيتا جنبك صح؟ اعطيني اسلم عليها شوي. والله ستك عم تحكي. يلا دقيقة هاي. احمد حيضربني هذا. نعم نعم يا حياتي. اوه كيفك تيتا؟ صديقتنا التيتا، ايش اسمها بس محمد؟ اشتقنا لك، تعال عنا. الله يرضى عليها يا رب، سلمنا عليها، سلم عليها محمد كثير. بسلموا عليكي هون كلهم والله تيتا. الله يرضى عليك. خلص ان شاء الله، يلا ان شاء الله قطر، قطر ان شاء الله تكون عندنا حفلة قريبه باذن الله. الله يعطيكم العافية. يلا شكرا شكرا تيتا، شكرا. سلمي على سيدو وسلمي على الكل. طيب يا حياتي، يلا bye bye. مع السلامة. Bye bye. يلا محمد معك اتصال، مين معانا محمد معك؟ كمل محمد.